Audio Jungle. ترابها زعفران. الجزائر تفاجئ العالم بكنز جديد يخرج من أرضها. هذه الأرض الثرية بالعطاءات الربانية والمفعمة بالخيرات التي لا تنضب، إنها حقا أرض مروية بعرق أبنائها الأوفياء الشرفاء. ولأهمية هذا الكنز الجزائري وارتفاع ثمنه أطلق عليه الذهب الأحمر، وصار يتنافس مع مثيله الإيراني في معايير الجودة ومعدلات الطلب العالمي. فماذا عن نشوء الذهب الأحمر في البراري الجزائرية؟ وكيف غير خارطة الفلاحة في الجزائر؟ وهل حقا صار يتفوق على مثيله الإيراني عالميا؟ هيا بنا إلى التفاصيل الحصرية التي لن تعرفها إلا هنا. أهلا ومرحبا بكم، وكل التحية لحضراتكم. الذهب الأحمر هو الزعفران السوسني الذي ينتمي إلى العائلة العشبية المعمرة، حيث يمكث في الأرض ما بين 7 إلى 10 سنوات إلى أن يعاد زراعته من جديد. وتكاثره يبدأ عادة في فصل الخريف من خلال غرس الكرومات أو الجذور المتحورة ذات الشكل الكروي الأقرب إلى البصلي والمغطاة بغلاف شبكي ليفي. أما الأوراق فهي شريطية خضراء تنمو من قاعدة النبتة، وطول الساق نحو 30 سنتيمتر. والزعفران نبات حساس جدا للتربة والحالة المناخية السائدة، ومن ثم وجب على مزارعيه تقديم أفضل رعاية له خلال فترة نموه وتزهيره، مثل التربة جيدة الصرف والتهوية، والري المنتظم والمتوازن، والاعتماد على السماد العضوي المخمر جيدا، واتباع جدول زمني محدد يتناسب مع الظروف المناخية والبيئية، مع تجنب زيادة الرطوبة، وذلك من أجل الحصول على إنتاج أكثر جودة. وتلعب درجات الحرارة دورا مهما في تكوين العناصر النباتية النشطة في الزعفران، الذي يتميز بتحمله مدى واسع من درجات الحرارة، يتراوح بين 10 درجات تحت الصفر وحتى 40 مئوية. مع ضرورة الإشارة أنه كلما كانت فترة البرودة طويلة ومتوازنة زاد النمو وارتفعت الإنتاجية. ويعتبر نشوء المياسم الزهرية بداية تشكل الجوهرة الذهبية الحمراء التي يجود بها نبات الزعفران، ويمكن تتبع أولى علامات ظهورها في نمو شمروخ زهري يخرج من بين الأوراق ويحمل زهرة أو زهرتين بلون بنفسجي. ينبت عند قاعدتها قلم مصفر اللون، يتفرع من نهايته العلوية 3 مياسم طويلة الشكل حمراء اللون إلى قانية أو برتقالية داكنة، تنبعث منها رائحة عطرية مميزة. وهذه المياسم الفريدة هي الكنز النفيس المستهدف استخراجه. ويراعى عند الحصاد إزالة الأزدية بحذر من البتلات، والأفضل أن يكون ذلك في الصباح الباكر وبشكل يدوي، ثم نقلها والاحتفاظ بها بعيدا عن الرطوبة، وتحضيرها للمرحلة الأخيرة وهي التجفيف في الظل. جدير بالإشارة أن إجمالي الإنتاج العالمي من الزعفران لا يتجاوز 300 طن سنويا، حيث أن إنتاج كيلو جرام واحد من هذا النبات يحتاج إلى مساحة 2000 متر مربع من أرض ذات مواصفات خاصة. ولكي ننتج كيلو جرام واحد من خلاصة المياسم الزعفرانية الجافة
نحتاج إلى 150 ألف زهرة على الأقل، وهذه أسباب رئيسية لوسمه بالذهب الأحمر، حيث يتجاوز سعر الكيلو جرام الواحد 1000 دولار أمريكي في الأسواق العالمية. وعلى خارطة الفلاحة الجزائرية المحدثة يطل الزعفران كمحصول استراتيجي يختبر قدرة البلاد على الجمع بين القيمة الاقتصادية العالية والاستدامة البيئية والاجتماعية. فمن الهضاب العليا إلى سفوح الأوراس تتوسع هذه التجربة، حاملة معها رهانات كبرى تستهدف تبوء الجزائر مكانة عالمية. ومن المعلوم أن بدايات التجربة الجزائرية مع الزعفران كانت في العام 2009 على خلفية خسائر بساتين التفاح في ولاية خنشلة. وفي ظل نجاح التجربة توسعت حقول الزعفران، وشهدت الفترة من 2016 إلى 2019 طفرة كبيرة في المساحة المزروعة بالزعفران، امتدت من سطيف إلى براري بتنة وأم البواقي والجلفة، وتواصلت إلى عديد من المناطق في 29 ولاية. وبفضل دعم الدولة والاستعانة بتقنيات حديثة وإقبال صغار المزارعين على الاستثمار في هذا الكنز الأحمر، تضاعفت الإنتاجية بنسبة 300%، وصار الهكتار الواحد ينتج نحو 20 كيلو جرام. ولمزيد من الدعم والتشجيع أنشأت الدولة جمعية وطنية للمزارعين، وأصبح هناك عيدا وطنيا للزعفران. وفي التصنيف العالمي للدول الأكثر إنتاجا للزعفران تأتي كل من إيران وكشمير وأسبانيا واليونان وتركيا في الطليعة، والكشميري والإيراني أجودهم. وبفضل الاستراتيجية الوطنية للتوسع في زراعة أفضل أنواعه ارتفع الإنتاج الجزائري وزاع صيته عالميا خلال السنوات القليلة الماضية، وصار ينافس بقوة الزعفران الإيراني كما سنعرف بعد قليل. لقد حصلت الجزائر على الشهادة الدولية لمعايير الجودة، واستجابت لشراكات كبرى من أجل زراعته، كتلك الشراكة المعروفة بمشروع زعفران فود الدولي، الذي يضم إلى جانب الجزائر 5 دول أخرى هي ألمانيا وأسبانيا وإيطاليا والبرتغال وفرنسا، ويستهدف تطوير زراعة الزعفران باستخدام أحدث الأساليب العلمية. تقول السيدة وريدة بن ومان، خبيرة الهندسة الزراعية بمركز البحث العلمي والتقني حول المناطق القاحلة في ولاية بسكرة، إن انضمام الجزائر إلى مشروع زعفران فود الدولي يضعها في مصاف الدول الرائدة في زراعة الزعفران، بفضل ما حققته من نتائج مبهرة تفوقت على المعايير العالمية. وكانت الحكومة الجزائرية قد أطلقت مؤخرا خطة متكاملة لتنظيم وتطوير زراعة الزعفران في الجزائر وتعميمها، يشرف على تنفيذها السيد كمال بداري وزير التعليم العالي والبحث العلمي، والسيد يوسف شرفة وزير الفلاحة والتنمية الريفية. وبحسب ما صرح به السيد بداري، فإن هذه الخطة تشكل إحدى بنود برنامج الرئيس تبون المتمثلة في زراعة متنوعة تستند على تثمين نتائج البحث العلمي وذات قيمة عالية للاقتصاد والمجتمع. وأضاف إن الجزائر عازمة على التفرد بعلامة وطنية لمنتوج الزعفران تغزو بها الأسواق العالمية وتعزز الهيبة الاقتصادية للدولة الجزائرية. وبفضل الدعم الكبير الذي تقدمه الدولة وإدخال أحدث التقنيات الزراعية،
وقبل كل ذلك سواعد أبناء الوطن تجاوز صيت الذهب الأحمر الجزائري المحلية إلى العالمية، وصار يشار له بالبنان بعد أن تفوق على مثيله الإيراني. أشارت إلى ذلك دراسات علمية وتقارير اقتصادية حديثة. خذ مثالا، أفضت نتائج دراسة ميدانية أجريت في 19 موقعا لزراعة الزعفران بالشمال والجنوب الجزائري إنتاجية أعلى وجودة تفوق المعايير الدولية من حيث تباين الصبغات وتركيبة المواد الفعالة المسؤولة عن اللون والرائحة بنسبة تتراوح بين 20 إلى 22% مقابل 19% للمنتوج الإيراني. وأفادت التحاليل البيولوجية أن الجزائري يحتوي على نسبة أعلى من الفيتامينات ومجموعة الزيوت الأساسية ذات الخصائص العلاجية، ومن ثم يمثل قيمة غذائية وطبية كبيرة ناهيك عن قيمته الاقتصادية العالية في الأسواق العالمية، مما يجعله مصدر دخل جديد يدعم الاقتصاد الوطني. ولتفاعل المشاهدين، هل يزرع الزعفران في منطقة قريبة منك؟ وما هو اسمه الأشهر محليا؟ شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.